ايوب. هلا والله بالغوالي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله كل بخير. راح اسوي لكم اكله غريبة موت. جيت هنا اثرد الخبز تحضيرا لهذه اللحظة التاريخية. شاهد عزيزي المشاهد، طقيت هنا بيضتين لو ثلاثة ما اتذكر، انت شوف واعرف ايش قد ما اعرف. هنا دق كفخ كفخ كلات، وهنا صبيت اللوبيا الحمراء، اللوبيا الحمراء تشريب مال لوبيا حمراء الا موت انتقام خالي، لا باقي بس باع المنظر. فرقع زيت هنا خالي، دفرقع زيت هنا، طفر على عيوني وعلى بنطلوني وعلى خشمي وعلى مذاني، ما بقى ولا مكان. جيت هنا ديرت البيض، بس هنا شنو عمي، بس بعبع الحركة هنا كذا، قلت له ابتعدوا 50 متر الى الوراء. بطل والله بطل ابو السوس، خرب عرضك لك شنو انت باوع. وهنا جبتها كروري جاي ينتظرني، قال اعطيني اديني الحقنة بسرعة ارقق باع الطعم خالي فحل البوصه حتى حكى. يوب دا اتمشى بالبيت كان يصحني كروري، قال يابا تعال بيبيتي وعمي مشترين حلويات وضاميها. قلت له وين ولك وين؟ قال لي والله ما ادري، تشوف هنا على الكاونتر بلكي. والله رحت دا ادور لك، اي والله هاي علاقة وبيها حلويات. قلت له يلا حروح انا. قال تعال تعال وين؟ جا وراك اني. طبيت للغرفة دا اكلها وحدي، كان لحقني كراري. قلت له انت شادي شلون شفت الخاطر ربك قاعد تربيتك؟ قلت له بدي اوقف خل اشوفها شنو هاي. فتحتها يا ابويا بقلاوه، رحت الدهن الحب تضرب بالخشم خالي، خل اخذ لي عضه. يا يابا طعم فول. كرار قال ادري فوق ما دليتك ما تعطيني. قلت له يابا هاك بس لا تزعل. قال لا عاد كلمة شهيرة علي. يابا صباح الخير، قعدت من النوم. اول سؤال اجى ببالي هو اتريق والله حيرة، وبعها قاعد اصيح هسه انا شو اسوي؟ اريقك اريق روحي. يلا نشاط نشاط. قمت غسلت وجهي ورتبت وضعيتي، ندان اشوف وجهي، شلت الخاولي هاي شنو؟ كان اشوف الاكل وكرر جاي ينتظرني. قال لي بابا وينك؟ حطيت الفلفل والملح وبديت اسوي هاي الحركة الحنبقازية، شنو هي ما ادري، بس الطعم فول على العالم. وهاي النغمة عندي احلى من صوت فيروز الصبح. وهنا خلصت ريوقي الحمد لله والشكر. وهناك كرار حالف على قلاص الحليب الا للشعب، واللي وصل هنا وبعده ما متابعني خلي يتابعني، تفوته متعة هواي. ايوب دا اتمشى بامان الله، كان اشوف شي اولي لك هاي شنو؟ اولي لك رمان، اولي لك الرمان، اموت على الرمان. ما تعرفون قصة الحب اللي بيني وبين الرمان شنو. اخذت لي رمانتين دا قشرة، كان امي قالت لي دي جيب التفاهي، قلت لها يلا ما دام انا فاهي لا تفرطيهن انتي. ها الرمانة مو زينة، بس حبيت لان اكو شي وجه تقارب بيني وبينها. شنو هذا التقارب؟ هي بيضة وانا ابيض. لا والله. يوم بوقت الحصار هم كنتوا تاكلون هاي رمان وفراولة وما ادري شنو هذا السوالف، هم كنتوا تاكلوها؟ لا شنو؟ ناكل، ليش ما ناكل؟ والله كذب، والله فقر كنتوا. لا الموزاية تتقابلون عليها خمسة. والله. يبقى القشر تسوي مربى ثاني يوم. يميلكم انتوا رمان وفراولة بالحصار. لا اكو. والله هذا رمان ثلج بلوري ادري شنو هذا. خل اذوقه والله شوف شنو الطعم. والله حلوة، طعمه حلو زين. هذا يمني. لا لا هلا والله مني انا. تقول كنا ناكل فراوله ورمان وهاي السوالف هناك، هسه جاي تاكل رمان هيك. وين اكو واحد ياكل رمان هو قشرة؟ عبالي تفاحة. تفاحة. اي طبعا ما تعرفوا. طب شوفي يعني بالحصار شفتوا محرومين منه. انت تدري اذا كيت لفت صاد الدجاج منا يعني ارتكب الجريمة لا يغتفر لها، ليش شلون اكلها سواء؟ كلها منا، لان هي اكلتها منا لو منا هي بس يجي خبز ماكو، هي ام الف دينار حتى الدجاج ما يجي. لماذا؟